أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطراتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم عدد ما أحاط به العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب رب ويرضى اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت الحمد لله الذي تحمد كلم موسى واصطفى محمدا ثم الصلاة والسلام تهتدى لخير مرسل هدى وسدد والآل والصحب ومن يهدينا باسم الإله وبه بدينا ولو عبدنا غيره شقينا يا حبذا ربا وحبذا محمد هادينا لولاه ما كنا ولا بقينا اللهم لو لا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا أنزلا سكينة علينا ثبت الأقدام إلا قينا نحن الأولى جاءوك مسلمين والمشركون قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا وقد تدعى جمعهم علينا طبق الأحاديث التي رضينا فارددهم اللهم خاسرين فارددهم اللهم خاسرين فارددهم اللهم خاسرين الله يا رحمن يا رحيم الله يا حي ويا قيوم الله يا قوي يا قديم الله يا علي يا عظيم لا ينبغي للظلم أن يعلونا الله يا لطيف يا عليم الله يا رؤوف يا حكيم الله يا تواب يا حليم الله يا وهاب يا كريم هبنا العلا واجعل عدانا الله يا مالك يا منير الله يا مليك يا قدير الله يا مولى ويا نصير الله أنت المالك الكبير ليس عدانا لك معجزين الله يا شاكر يا شكور الله يا عفو يا غفور الله يا عالم يا خبير الله يا فتاح يا بصير لا تحرمن فتحك المبين الله يا ظاهر يا جليل الله يا باطن يا وكيل الله يا صادق يا جميل الله يا حافظ يا كفيل كن حافظا لنا وكن معينا كن حافظا لنا وكن معينا كن حافظا لنا وكن معينا الله يا غني يا حميد الله يا مغني ويا رشيد الله يا مبدئ يا معيد الله يا عزيز يا مجيد لعزك التوحيد يشكو الهونا الله قادر يا مقتدر الله يا قاهر يا مؤخر الله يا فاطر يا مصور الله يا محصي ويا مدبر دبر لنا ودمر العادينا الله يا دائم لا يموت الله يا قائم لا يفوت الله يا محيي ويا مميت الله يا مغيث يا مقيد كن غوثنا وحصننا الحصين كن غوثنا وحصننا الحصين كن غوثنا وحصننا الحصين الله يا باسط أنت الواسع الله يا قابض أنت المانع الله يا خالق أنت الجامع الله يا خافض أنت الرافع ارفع معالينا لعليين الله
الله ذو المعارج الرفيع الله يا وفي ويا سريع الله يا كافي ويا سميع يا نور يا هدي ويا بديع أدبتنا بما جرى يكفينا أدبتنا بما جرى يكفينا أدبتنا بما جرى يكفينا الله ذو الجلال والإكرام الله ذو الطول على الدوام الله يا ذا الفضل والإنعام والسيد المطلق للأنام ارحم عبيدا لك عابدين ارحم عبيدا لك عابدين ارحم عبيدا لك عابدين الله يا أول أنت الواحد الله آخر أنت الراشد يا وتر يا متكبر يا واجد يا بر يا متفضل يا ماجد بفضلك اقبلنا على ما فينا الله يا مبين يا ودود الله يا محيط يا شهيد الله يا متين يا شديد يا من هو الفعال ما يريد إنا ضعاف لك قد لجينا إنا ضعاف لك قد لجينا إنا ضعاف لك قد لجينا الله معز يا مقدم الله يا مذل يا منتقم البادئ الباقي فلا ينعادم المحسن الوالي الحفيظ الأكرم ليس لنا سواك من يحمينا ليس لنا سواك من يحمينا ليس لنا سواك من يحمينا الله يا وارث أنت الأبد الله يا باعث أنت الأحد يا مالك الملك الإله الصمد لا كفؤ لا والد لا ولد كف العدا عنا فقد أذينا كف العدا عنا فقد أذينا كف العدا عنا فقد أذينا الله يا غالب يا قهار الله يا نافع أنت الضار الله يا بارئ يا غفار يا رب يا ذا القوة الجبار قوم لنا الدنيا وقو الدين الله رب العزة السلام المؤمن المهيمن العلام ذو الرحمة الأعلى الأعز التام من دينه الحق هو الإسلام قيض له اللهم ناصرين قيض له اللهم ناصرين قيض له اللهم ناصرين الله أنت المتعالي الحكم الفرد ذو العرش الولي الأحكم الغافر المعطي الجواد المنعم العادل العدل الصبور أرحم مكن لنا في أرضنا تمكينا مكن لنا في أرضنا تمكينا مكن لنا في أرضنا تمكينا الله يا قدوس يا برهان يا بر يا حنان يا منان يا حق يا مقسط يا ديان تباركت أسماؤك الحسان بها قرعنا بابك المصون بها قرعنا بابك المصون بها قرعنا بابك المصون الله يا خلاق يا منيب الله يا رزاق يا حسيب الله يا قريب يا رقيب المستعان السامع المجيب إنا دعوناك استجب آمين إنا دعوناك استجب آمين إنا دعوناك استجب آمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله واجزه عنا ما هو أهله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله واجزه عنا ما هو أهله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله واجزه عنا ما هو أهله يا من يغيث المستغيث إن لم تغثنا من يغيث وما لنا رب مغيث سواك يا رب العباد يا الله فينا صغار رضعوا فينا شيوخ ركعوا كذا بهائم رتعوا وأنت للكل مراد يا الله جهد البلا حل بنا ضاق الفلا من كربنا وكل ذا من ذنبنا
فهو الذي طمس الفؤاد يا الله. إن كنت غيث الطائعين فمن يغيث المذنبين، رحمة خير الراحمين مطلقة بلا قياد يا الله. إن كان لا يرجو عطاك إلا المطيع إلى هداك، بمن يلوذ من عصاك أنت بمن قد ضل هاد يا الله. يا رب عاملنا بما أنت له أهل كما عودت هذا كرما، عبيد جودك يا جواد يا الله. يا رب قلت استغفروا ربكم فيغفروا، ياتي السحاب الممطر يروي العباد والبلاد يا الله. فيا رحيم الرحماء ويا كريم الكرماء، فيا رحيم الرحماء ويا كريم الكرماء، فيا رحيم الرحماء ويا كريم الكرماء، أفض أفض غيث السماء في الأرض فهي لنا مهاد يا الله. رحمة ربي واسعات لكل شيء جمعت، عاداتها من قطعت ولم تزل بالإزدياد يا الله. بالمصطفى جد يا كريم فهو الرؤوف بنا الرحيم، بالمصطفى جد يا كريم فهو الرؤوف بنا الرحيم، بالمصطفى جد يا كريم فهو الرؤوف بنا الرحيم، من كان صلى عليه الله ما غيث السماء انسجم وقد هما فعمم كل الأباء طح والوي هد وآله وصحبه ورهطه وحزبه، فهم للخلق في نهج السادات، فاغفر للناظر يا تواب أيضا والناشر يا وهاب، عبد وقيع في الأعتاب يرجو النجاة في المعاد، يا من يغيث المستغيث لم تغيثنا من يغيث، وما لنا رب مغيث سواك يا رب العباد. اللهم إني أسألك بنور وجه الله العظيم الذي ملأ أركان عرش الله العظيم وقامت به عوالم الله العظيم، أن تصلي على مولانا محمد ذي القدر العظيم وعلى آل نبي الله العظيم بقدر عظمة ذات الله العظيم، في كل لمحة ونفس عدد ما في علم الله العظيم، صلاة دائمة بدوام الله العظيم، تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد يا ذا الخلق العظيم، وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك
واجمع بيننا وبينه كما جمعت بين الروح والنفس واجمع بيننا وبينه كما جمعت بين الروح والنفس واجمع بيننا وبينه كما جمعت بين الروح والنفس ظاهرا وباطنا يقظة ومناما واجعله يا رب روحا لذواتنا من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم.